بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم معكم أول حاجة الهادي درغام، فني طاقة شمسية، رقم الهاتف 22 63 15 15، الرقم الثاني 50 76 20 31. اليوم جينا باش نعملوا عملية صيانة للطاقة الشمسية، السخان شمسي. ما تنسوش باش تعملوا abonner للفيديو هذا باش يجيكم كل جديد، كل ما هو عنده علاقة بالطاقة الشمسية والتكييف وتركيب السخانات الشمسية وكل ما هو عنده علاقة بالطاقة الشمسية بما فيهم ال photovoltaïque. شوفوا العملية كيفاش تبدأ. أول حاجة نبداو نحيو الغطاء cache ثم نثبتو إذا كان فما الخيط نتاع الضوء هذاك فيه ضوء ولا، معناها كترموستات.